بنلاقيه على الاس اي بي بي سوفت وير تولز. بنلاقيه موجود عندنا الهيج فيجن ال بي ار. ندخل موديفاي بارامترز. زي ما انت شايف على اليمين هنا في ديفايس سيريال نمبر ستارت والاي بي ادرس، طبعا مش الديفولت عشان احنا مغيرين، والبورت 8000. تيجي عشان تدخل عليه تعمل دبل كليك او تدخل على طول على الرقم الاي بي اللي انت مديهوله. طبعا انت اول مره بتدخل عليه بيدخلك الادمن وبعدين الباسورد بلانك، او بيدخل على طول بيدخلك ان انت تدخل اليوزر نيم من اول او تدخل على طول. طبعا احنا قبل كده حاطين ادمن وباسورد، سو طبيعي ادمن وبلانك او ادمن وبتدخل وانت بتدخل الباسورد على طول. دخلنا هنا على اللايف فيو زي ما احنا شايفين الشكل قدام. عايزين نظبط بقى ال بي ار دوت، ان هو يشتغل معانا. تدخل على اليمين خالص في حاجه اسمها البي سي اي، اتاكد ان هو روت ترافيك. هندخل هنا على البي سي اي، ندخل على الرود. طبعا هنا الجنرال بي سي اي كاميرا الرود ترافيك دي اهم حاجه. ندخل اول حاجه طيب في عندك ميكسد هنشرحه، في فيكل ديتكشن. احنا هنختار الفيكل ديتكشن وبنعمل انيبل على الاريا سيتنج. زي ما شايف في حد يمين وشمال اصفر، ده اللي هو حد اللين بتاعك او الطريق. نيجي على الفيكل ديتكشن في ميكس ترافيك ديتكشن، ده مش هنحتاجه، ده مش بتاع الفيكل. هنختار الفيكل ديتكشن وبتحدد مثلا لو عندك الشارع انت عارفه يمين وشمال. هنعرف دلوقتي في الحته دي الاصفر يمين وشمال ده اللي هي جانبي الطريق، والازرق ده اللي في النص ده اللي هو اول ما بيتقطع بتبدا يعمل ديتكشن. فانت طبعا محتاج انت تفتح وتبقى عارف المكان ده بيتحرك، اللي هو الازرق اللي في النص ده. لو العربيه عايز تعملها ديتكشن من بعيد شويه بترفعها فوق، لو عايزها من قريب بتنزله شويه. توتال نمبر اوف لينز انت عندك طبعا واحد، مثلا لو عندك اثنين لينز هتحط اثنين. ريجنال ايست الكانتري، مثلا احنا بنجرب على سعودي ارابيا. سيلكت مود انترانس واكزيت لو العربيه رايحه جايه. طبعا هنا نيجي لحته ايوه مثلا هنزلها شويه. لو انا عايز اعمل allow list والبلوك ليست والاذر ليست، اعمله الارمنج سكيدول يشتغل قد ايه في الاسبوع او في الشهر. احنا طبعا هنتكلم في الالاو ليست. طبعا هنا مثلا لو عايز اعمل ديليت في الالاو ليست اللي هو لو شاف رقم عربيه يدخل منها، في عندي التريجر، في عندي النورمال لينكس. ماليش دعوه باللوكال لينكس دلوقتي. اهم حاجه التريجر الارم الاوتبوت اللي موجود على الكاميرا. في عندك مخرجين A1 و A2، ممكن تفعل واحد فيهم او الاثنين. مثلا احنا هنفعل الاثنين زي ما شايفين مبين علينا في الشكل كده. يعني انا عايز اول ميجا الاو ليست هيفعل لي A1 و A2، بحيث انا اخده واوصله على البارير مثلا. اعمل سيف. ونفس الكلام في البلوك ليست. طبعا في البلوك ليست لو انا عايز افعل حاجه ثانيه بعمل هنا دلوقتي دايركشن اول وفورورد. طبعا هنا هوريك ازاي. الالاو ليست عايز مثلا نخليه من يبدا بالماندي، وادوس هنا اقول له سيلكت اول لكل ايام الاسبوع. هو اول ما يلاقي نمبر من البليت اللي انا اعرفه ده يفتح. وعايز المخرج بتاعي واحد واثنين ادوس سيف. نيجي عند البلوك ليست. البلوك ليست لو لقى عربيه برقم مش متخزن في الاو ليست، طبعا انا لو اشاور عليها المفروض ان انا الغي اللي ما يطلعليش على التريجر بتاع الكاميرا، بحيث ان الكاميرا حتى لو عربيه مش مسجله عندي فطبعا بشيلها. بقول له سيف. ونفس الكلام بالاذر، يعني لو مش في الالاو ليست ولا في البلوك ليست، لا اذر ليست اي حاجه تانية برضو بخليه نون اوت. كده انا بخلي العربيه بس اللي اول ما يشوف الالاو ليست في البليت يفتح على طول. دي مهمه جدا في الارمنج سكيدول. متاكدت ان هي متسيبه. هي دي الوحيده اللي هتطلع الالاو ليست على واحد واثنين. ممكن طبعا تعمل ديليت اول للارمنج سكيدول. نيجي بعد كده نظبط السهم. طبعا هيبقى مكان مثلا مكان العربية، بس احنا بنشوف هخليه مثلا في النص علشان الولد وهو بيقرب العربية تضرب معاه. البيكشر دي مهمة جدا.
البليت نفسه مكتوبه بايه، بخط لونه ايه، لونه اسود، يبقى اجي على الفونت كلر واخليه لونه اسود. طبعا لو في الوان تانية هو هيستجيب. والبلاك كلر اللي هي الخلفيه البيضاء بتاعتنا. بسهله. البيت نمبر ديسبلاي تايب فيه نوع اسمه سيبريت، يعني تاخد الارقام بس، او ميرج لو هي ارقام وحروف. لو سيبريت هاخد ارقام بس، لو ميرج هكتب الارقام والحروف. دي الميرج. طبعا احنا في حالتنا دي ممكن نجرب السيبريت، لا لو انت عايز ارقام بس ما تفرقش معايا بقيه الحروف. وممكن تبدا بالميرج تاخد الارقام والحروف. هنجرب سيبريت بعد كده نرجع تاني للميرج. طبعا تكست اوفرلاي اللي هي بتتكتب عليها طبعا، والباقيين دول انت عايز يتكتب ال- بترتيب ايه التايب باللغه العربيه او هكذا. الادفانس بارامتر ده ال بي فيرجن واللي بي ار فيرجن وهكذا. هنا بقى مهم بلوك ليست والالاو ليست ازاي تضيف عربيه في الالاو. زي ما انتم شايفين كده اهوت، انت يا اما عندك في الاكسل بتاعت البراوزر او بتعمل اد البيت نمبر بيتعمل هنا في الرقم اللي انت عامله. لو انت بتكتب سيبريت هتكتب ارقام، لو ميرج هتكتب الارقام في البيت نمبر، وفي الكاتيجوري هتكتب الحروف. ودي مهمه جدا جدا عشان بتعمل اخطاء كتير. بعد كده التايب اللاو ليست انت هتحطه ده ولا في بلوك ليست، وبعدين كريشن تايم ده امتى. والثلاثه اللي مع بعض دول بتسيبهم، الافكتيف ستارت ديت والافكتيف اند ديت بتسيبهم، ما فيش مشاكل تشتغلوا. او ان انت بتحدد كونتري ريجن بتكتب مثلا، لو مثلا في السعوديه كي اس اي، لو مصر اي جي واي، وهكذا. يعني اللي هي الاختصارات المطلوبه. نجرب هنا مثلا بليت نمبر، هنحط مثلا 1 2 3 4 5. اوكي. دي اللي هي بتبان معايا اللو ليست. وطبعا اللي فوق بلوك ليست اللي هي لو انا عايز ان بلوك ليست دي تضرب على انذار مثلا. نيجي على الفيكل كاونتنج، دي زي ما شايف في الحته على الشمال اللي انا مش بستهمل ديت. دي بتعد لك الاكاونتنج بس لو دخل موتوسيكل، اوتوموبيل 3 وموتور بايك 0، يعني عدى في الفتره ديت 3 عربيات وزيرو. نرجع بلاك ليست تاني وشغل ديتكشن. نجرب دلوقتي ندخل على السمارت سبراي. هنا زي ما شايفين في بارير على الشمال هعدي عليه زي ما كده شايفين ماسك بليت ضربها. طبعا انا مغير الريزوليوشن خاص عشان البرايفسي. مديك ان كام رقم واحد، كابتشر تايم، الفيكل تايب. طبعا هو بيحاول من الداتا بيس يقول لك ان البيك اب تراك، اللون جراي صاني، والموفينج انها جايه فورورد، لان هو بيميز ما بين فورورد انها جايه فورورد ولا رير اللي هي بترجع. وهنا الليست برايفي اذر ليست دي يعني هو مش حاسس بيها allow ولا بلوك ليست. يبقى احنا كان لازم نعمل. لما بيحصل معاك اللي هو اوقات كتيره جدا بتبقى انت محتاج ان انت تعمل ابديت او للفيرم وير، لما تلاقيه مش عارف يعمل الموضوع ده خالص. فاحنا نشوف الحته ديت، نشوف مثلا لو هو اللي مش مستجيب للاو ليست ولا اي حاجه، هنضطر ان احنا نعمل. طبعا اول حاجه طبعا نتكلم عن الستورج. انت ممكن تضيف ستورج. طبعا هي ما بتاثرش في الالاو ليست ولا البلوك ليست، ان هي عامه بتحط ده هنا هو بتحسب بيها. هنعمل لها فورمات. دي في حالتين حصل ان الكونكشن ما بينك وبين الانترنت وقع، فهو بيحط على الاس دي كارد وبعدين يبعت لك لما تفتح معاه. دي برضو قلت اعملها برضو من عشان مطلوبه في طبعا بتحط فيها ريتشارد 25 او 75. طبعا ده لو نت مش هتستخدمه ولا كلاود هنستخدمه. طبعا هنا لو عايز تسجل ريكورد، دي هنا الكونتينيوس وموشن والالارم، موشن الارم ايفنت. ممكن مثلا نسجل الايفنت. لو عايز اوكي بتقول له enable، زي ما اتفقنا نيجي هنا وتقول له كله. هنا ايفنت بس، احنا مش هنسجل موشن ولا الارم ولا كونتينوس ولا اي حاجه. الكابتشر هنا، في هنا الادفانسد مين ستريم او سب ستريم. هنا نفس الكلام برضو كونتينوس، الكابتشر بارامتر جي بي جي وهكذا. نشوف الحته بتاعتنا.
لو عايزين ان احنا ننزل فيرموير. وطبعا بتيجي على السايت المكتوب ده الهيك فيجن يوروب مثلا. في فايلين مهمين جدا، فايل بتنزله في الاول اسمه ترانزيشن في الاول ابريد ذس، حتى هو كاتب لك ابريد ذس فيرموير فيرستلي، ده مهم جدا تنزله الاول على الفيرجن القديمه عشان تنزل الفيرجن الجديد. هننزله هنا بسرعه من السايت بتاعه، وبعد ما ينزل هنا اهوت هنا هتدخل بقى على الفيرجن الحديث اللي بتنزله، بتلاقي طبعا الكاميرا بتاعتك. يبقى احنا كده نزلنا فايلين، فايل اللي هو بيحضر وبتنزله على الكاميرا، وبعد كده الفايل اللي من الهيك فيجن نفسه بتدخل. احنا النوع بتاعنا فوق الكاميرا ديت بتاعت ال بي ار، ده الفيرموير بتاعنا هنزله برضو. يبقى كده عندنا فايلين. هنبدأ بقى، هسرع شوية، نبدأ نشغل. تيجي على البيزك هنا اهوت عندي في المينتنس. بعد كده عشان ننزله هتدخل على، استنى تحمل، على الابجريد فيرموير اللي هو باين عندي هنا اهو. اول حاجه بتعمل براوزر، تدخل على الفايل الاولاني اللي هو اسمه ترانزيشن، هنا اهو موجود. ايوه فيرموير فيرستلي، ايوه ده بتنزله. هو خلي بالك اتنين نفس الاسم، دي جي كاب ابجريد. طبعا تقول له اوكي. انا هسرع الحته دي قوي عشان ما تاخدش وقت طويل، بس هي بتاخد وقت طبعا عقبال ما تعمل ابجريد. انا مجري الحته دي تمام. بنستنى عليها لغايه ما الكاميرا تعمل ريستارت مع نفسها، هتعمل ريبوتنج. برضو انا مجري الحته دي، هي مش بالسرعه دي. بعد كده بتدخل باليوزر نيم والباسورد اللي احنا كنا بندخلها، هو ما بيعملش. بعد كده ندخل، خلي بالك يعني الشكل بدأ يختلف شويه. برضو هندخل المينتنس هنا على الفايل الرئيسي اللي هو هيعمل ابديت للفيرموير. هتيجي هنا عند المينتنس سكيورتي ابجريد، طبعا المنيو اختلفت، سيلكت فايل. هندخل على ده اللي هو الفيرموير الاخير، هو 5.8.61 ابجريد. ونخلي بالنا ان هو بيكون نفس الاول ولا التاني نفس الاسم. ده بياخد وقت طويل شويه عن التاني، لان ده بيعمل فيرموير اخر حاجه. هجريه طبعا عشان ما ناخدش وقت في الموضوع ده. خلي بالك احنا كل ده بنحاول نعالج ان ليه الالاو ليست والبلاك ليست ما بيشتغلش ساعات ويخليها كلها اذر ليست. طبعا نراعي واحنا بننزل لازم نفس الفيرجن. لو انت نزلت فيرجن كاميرا غير دي هينزل معاك فيرموير بس مش هيشتغل، يعمل لك مشاكل، مش هيشتغل معاك كل الوظائف من ضمنها الالاو والبلوك ليست. اه ابديت طبعا سكسس، تعمل وهي ستارتنج دلوقتي دلوقتي ريستارتنج. الكاميرا. شايف المنيو اختار اهم حاجه. انا بشتغل رود ترافيك، زي ما انت شايف كده، سمارت ايفنت ده مالناش بقت دعوه احسن بيها، ميجر ولا باركينج مانجمنت الترافيك. ولا المونترنج. احنا هنا بنشتغل رود مونيتورنج ترافيك عاديه، سمارت في الموضوع ايفنت موجود. بتاعنا ده. فنتاكد ان هنا احنا رود ترافيك، لان لو اشتغلت اي حاجه من السيلكت دول مش هتشتغل معاك ابلكيشن ال اللي بي ار هو رود بليت ترافيك. ريكوجنيشن. رقم اتنين اللي الستيت هو ابلكيشن ده بص هي نفس الحاجات هنا كلها اللي بيقول هي لك رود الجنرال ترافيك. سيتنج المره اللي لو انا فاتت عايز كنا الجنرال بندخل سيتنج، عليها. هسميه جنرال كاميرا سيتنج 1، طبعا نفس ايميل الارم الايميل، مش حاجات محتاجه. دي مش هنحتاجها دلوقتي، لان احنا بنشتغل على ان احنا عايزين نعرف العربيات الرود على طول. ترافيك ده هتدخل على المهم. رود ترافيك هيطلع لك طبعا الصوره، بس احنا ندخل على طول على البلوك ليست واللو ليست. طبعا مؤشر على الصوره عشان ما تبانش. هنا هتعمل انيبل للفيكل ديتكشن، اول حاجه انا اهو والاوبريتنج مود انتري زي ما اكزيت، احنا النمبر شايفين اوف لين واحد، حاره الرولز، انت واحده، عايز فيكل اريا ديتكشن ميدل ايست كانتري ولا سعودي ميكس ترافيك؟ ارابيا. طبعا فيكل ديتكشن. واللايسنس انيبل بليت هنا اهو كاتيجوري اوبريتنج مود، اللي هو في ديتكشن مود تحت في الانتري لايسنس اكزيت. بليت وفيكل. يعني ممكن اعمل على اي لايسنس بليس وفيكل، ولا عايز فيكل بريورتي، انت ميدل بتختار اللي انت ايست عايزه. فاحنا في حياتنا دي ممكن يبقى واللايسنس مش محتاج غير سيف اللاينس هنا. بليت زائد الفيكل، هتدوس عليها سيف. وطبعا التوتال نمبر اوف لينز، لو عندك حارتين بتكتب اتنين،
بس احنا في حياتنا دي واحده. ريموف دوبليكيت لو احنا عايزين نشيل الدوبليكيت. وريموف دبليكيت لايسنس مش مشكله لو هنا انت بعد خليها كده موجوده، عشان اقفل حتى مش شويه. حتى لو في دبليكيت لايسنس يسمح بيه. بعد طبعا انت مش عارف دوس كونفيجريشن ويزرد، وهو هيسالك اللي هي مكتوب بالازرق دي، وهو هيفضل يسالك وانت تملى المكان. طبعا احنا في حالتنا دي ميدل ايست، فيها يوروب لو انت في يوروب، اسيا، اسيا، وهكذا. ندخل هنا على تيجي هنا بقى بعد البلوك كده ليست بعد ما تسيب على واللاو ليست نشوف. البلوك ليست واللاو ليست، هتلاقي حاطط الحاجات القديمه ما بيمسحهاش edited. هنا بقى اللي بقول لك عليه، اللي لو انت عاملها اتنين هتعمل allow الرقم وحروف، هتحط الرقم والحروف في الكاتيجوري. نشوف بقى، ندخل على سمارت ديسبلاي نتشيك على الموضوع ده اشتغل ولا لا. هنعدي رقم ممكن بالموبايل، لو انت طبعا بالعربيه يبقى معاك نمره عربيه، خلي العربيه تعدي. بنتاكد من الحته دي مهمه جدا، اي اس يو بي مهمه قوي تبقى موجوده عشان يشتغل معاه عربيه، لو ما عملتهاش مش هتشتغل معاه. شايف البارير اللي على الشمال دوت، المفروض لما تيجي عربيه يضرب اللي انا حاطط في الالوت. هنجرب دلوقتي ان احنا نعدي. ايوه ده زي ما انت شايف فتح البارير وبيقفل تاني، وحاطط لك الالاو ليست في الليست لايبرري زي ما احنا شايفين. ودي عربيه دي بتاخدها من على النت، يعني انت ممكن تدخل الارقام العربيات دي وتجربها على موبايلك الاول. إعادة أخيرة إن إحنا نفتكر إن البليت نمبر هتحط الرقم، والكاتيجوري هي اللي هتحط فيها الحروف، والحروف لازم تبقى بالإنجلش. دي مهم جدا، ما تحطش الأرقام والحروف في البليت نمبر بس. بليت نمبر من اسمها مخصصة أرقام، الكاتيجوري هي اللي بتحط فيها الحروف بتاعتك. والتايب عايز allow list، لو أنت عايز بلوك ليست هتقول العربية دي بلوك ليست. طب أنا هستخدمها ليه؟ لا، هستخدمها لو عايز أعمل ألارم، لو عايز أعمل أي حاجة تانية آخد أوتبوت اتنين مثلا في بلوك ليست، واللاو ليست اخد منه ابوت 1 للبارير بتاعي. وبكده دي كده اشتغلت بعد الابجريد، بعد الفيرم وير ابجريد، وبعد ما سيلكت نيجي نعمل سمارت ديسبلاي، ندخل له واحده مش موجوده، المفروض هيديني ان هي، شوف دلوقتي نطلع الرقم، دي ما مكتوب اذر ليست. شوف اذر ليست ما فتحش معايا خالص، زي ما شايف مديك الرقم اهو، لان انا جايب له رقم تاني خالص الاذر ليست. تمام كده زي ما احنا شايفين، دي الاثنين allow list. ممكن امسح ديت عشان احنا عندنا رقم واحد. هضيف واحدة تانية كده اجرب برضو. لو انا خدت ديت وحطيت له في الكاتيجوري هنا، وخليتها allow list، وكتبت ان هي TSA، اوكي، ازود عربية تانية ونجرب، عشان كده يبقى خلصنا كل حاجة. بسم الله الرحمن الرحيم، تشيك دلوقتي. تمام كده، كده هيضرب بس، ايوه لقط كده، فتح وقفل تاني. يبقى كده احنا شغالين كويس، وكده العملية سهلة جدا مفيش أي مشاكل فيها. يبقى أول حاجة لازم تختار الفيرموير صح حسب الموديل. تاني حاجة تكتب البيت نمبر في مكانه، وهكذا هتشتغل معاك. طبعا لو جربت أي حاجة تانية مش هتفتح معاك، ده مش هيفتح معاك عشان ده موجود other list، بياخد الأرقام وكل حاجة بس ما بيفتحهاش. وبكده يبقى انتهينا من تعريف الهيج فيجن LPR، وإذا عرفنا ازاي نحط الالاو ليست ونكتب الاوتبوت، وعرفنا ان احنا إن ممكن لو انت عايز بلوك ليست تستفيد بيه، او الاذر عامه تستفيد بيه، تحدد له مكان تاني ويطلع عليه الاول. بس كده تمام. شكرا.